السلام عليكم مشاهدينا الكرام. في هذه النشرة الجوية الخاصة والإنذارية ليوم الاثنين والأيام القادمة سنقدم لكم آخر التحديثات حول المناطق العالية لأمطار الخيرات والرياح القوية. قبل الانتقال إلى التفاصيل لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. شكرا لكم جزيلا. ننتقل الآن مباشرة إلى التفاصيل. كما أشار النماذج التطوير العالمية وخاصة النموذج الأوروبي فإن تساقطات مطرية متوقعة ستبدأ صباحا وستهم عدة مناطق من المملكة بتساقطات مطرية عاصفة من المستوى البرتقالي كشف، طنجة، الشرفات، سيرة، تطوان، واد لو، العرائش، قصر الكبير، عين بيضاء، ميمون، شفشاوي، مشرع البحر، جرس الماء، ساونات، قرية صدر، عين عودة، الرباط، الصغيرات، المحمدية، السلمان، آسف، الصمامة، سيدي عادل، أولاد برج، الكار، الدار البيضاء وغيرها. بالإضافة إلى ذلك ستكون هناك رياح قوية قد تصل إلى 70 كم/سوق خصوصا في المناطق الساحلية مثل الرباط، الرمال، الخمسات، سيدي سلمان ومناطق أخرى شمال وشرق. أما عن المناطق الجبلية فمن المتوقع سقوطات ثلجية على مرتفعات الإمران، ميتة وخميس. بالليل ستستمر الأجواء غير المستقرة مع تساقطات مطرية ورعدية في مناطق مثل شفشاون، تطوان، قنيطرة، مكناس، وثان والخميسات. كما ستخف وحدة الأمطار تدريجيا مع اقتراب ساعات الليل المتأخرة. بالنسبة ليوم الثلاثاء 7 يناير يتوقع أن تكون وحدة التساقطات مع استقرار الأقصى. أما يوم الخميس فقد تعود التساقطات المفيدة على مناطق المحيط مع استمرار مراقبة التغيرات الجوية في الأيام القادمة. تحليل الشامل لحالة الطقس المتوقعة في المغرب نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي. في نشرة جوية خاصة وشاملة تتناول أحوال الطقس في المغرب خلال يوم الاثنين والأيام المقبلة وفقا للتحديثات الأخيرة. الهدف من هذه النشرة هو تقديم صورة عن حالة الطقس مع تسليط الضوء على المناطق المعنية والرياح القوية. الفصل الأول حالة الطقس العام يظهر النماذج العالمية خاصة التوقعات المؤكدة لتساقطات مطرية غزيرة تبدأ من ساعات الصباح، ومن المتوقع أن تتأثر مناطق واسعة من المملكة بهذه الأحوال الجوية التي تندرج ضمن المستوى البرتقالي. المناطق المتأثرة بالتساقطات المطرية الغزيرة: الشمال الغربي، طنجة، الشرفات وأصيلة، تساقطات مطرية غزيرة رعدية في بعض الأحيان. تطوان، واد لو، والعرائش، أمطار عاصفة مصحوبة برياح. قصر الكبير وعين البيضاء، أجواء مطرة تستمر عدة ساعات. الشمال الشرقي والريف، شفشاون، وزان، جرس الملح ومشرع القصير، أمطار غزيرة Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back. Moving on till I get it all. And we all got dreams. الجنوب الغربي والساحل الأطلسي، آسيا والجنوب، أمطار غزيرة مع رياح تتراوح سرعتها بين 10 الرياح القوية والأمطار العاقبة تشهد بعض المناطق رياحا قوية تتراوح سرعتها بين 50 و 60 كم في الساعة، مما يزيد من خطورة الأوضاع. المناطق الأكثر تأثرا تشمل الشمال الغربي، العرائش، طنجة وتطوان، المرتفعات الريفية، شفشاون، وزان ومناطق الوسط. And this is my game to play to claim a brand new name. Oh, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make
happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night. And we all got dreams. مع أمطار عاصفة تمتد من الشمال إلى الوسط. رياح قوية في المناطق الساحلية وآسف. الفترة المسائية انتشار الأمطار تشمل الرأس الأوسط مع غزارة الانخفاض ودار البيضاء. احتمالات السيول موضعية في المناطق الجبلية. الفترة الليلية استقرار نسبي في المناطق الجنوبية بينما تستمر الأجواء العاصفة الشمالية. الفصل الرابع توقعات الأيام القادمة. يوم الثلاثاء من المتوقع أن تتراجع حدة الأمطار تدريجياً. تستقر الأجواء في معظم المناطق باستثناء الشمال الشرقي حيث قد تستمر الأمطار بشكل متقطع. يوم الخميس دخول منخفض جوي جديد مع تساقطات خفيفة في مناطق الشمال. احتمال رياح شرقية باردة تزيد من الإحساس بالبرود. الفصل الخامس تحذيرات وتوصيات. نصائح مهمة للمواطنين. والسلامة أثناء القيادة. تجنب القيادة في المناطق المغمورة بالمياه. توقي الحذر في الطرق الجبلية بسبب احتمال الانزلاقات. الاستعداد في المنازل. تأمين النوافذ والأبواب. تخزين المواد الغذائية والمياه. متابعة التحديثات. الإطلاع المستمر على نشرة الأحوال الجوية. الالتزام بتعليمات السلطات المحلية. المناطق ذات الخطورة العالية. شفشاون، وزان، تاونان. خطر السيول والانزلاقات الأرضية. الرباط، المحمدية، والدار البيضاء. أمطار غزيرة قد تؤدي إلى فيضانات. الفصل السادس التوقعات البعيدة المدى. تشير النماذج المناخية إلى احتمال عودة النشاط الجوي الممطر منتصف الشهر مع تعزيز فرص الثلوج في المرتفعات. التغيرات المناخية المحتملة. عودة المنخفضات الأطلسية. زيادات متوقعة في كميات الأمطار مقارنة بالأشهر السابقة. الفصل السابع بيانات إضافية. كميات الأمطار المتوقعة. الشمال الغربي 80 ملم. الوسط 50 ملم. الجنوب 20 ملم. مقارنة تاريخية. هذه الحالة الجوية تشبه حالات ممطرة قوية شهيدة التفاصيل الجغرافية للمناطق المتأثرة. مناطق الشمال والشمال الغربي. طنجة، الشرفات، أصيلة، تطوان، واد لو، العرائش وقصر الكبير. أمطار غزيرة مصحوبة بعواصف رعدية ورياح قوية. شفشاون، عين بيضاء، وزان، ميمونة، مشرع القصير وجرف الملحة. تستعدوا لتساقطات مطرية معتبرة. مناطق أطلس متوسط. فاس، مكناس، الخميسات، تيفلت، عين عودة والرباط ستشهد أمطاراً غزيرة متواصلة مع نشاط رعدي واضح. إفران، خنيفرة وميدل توقعات بتساقطات ثلجية محتملة على المرتفعات. الساحل الأطلسي. الصخيرات، المحمدية، بن سليمان، الجديدة وسطات. أمطار رعدية غزيرة ورياح قوية. آسف، الوليدية وسيدي بن نور. استمرار الأمطار المصحوبة برياح نشطة. مناطق الشرق. وجدة، بركان والناظور. أمطار متقطعة تزداد غزارة في بعض المناطق. الريف الشرقي وهضاب العليا. احتمال تساقطات مطرية متواصلة مع نشاط رياح قوية. الجنوب الشرقي. بني ملال، قصبة تادلة وتازة. تساقطات مطرية معتدلة إلى غزيرة في فترات النهار والليل. تأثيرات الطقس على الحياة اليومية. الرياح القوية. تصل سرعة الرياح في بعض المناطق إلى 87 كيلومتر أو أكثر، مما قد يؤدي إلى اضطرابات في حركة السير والملاحة. المناطق الأكثر تأثراً: آسفي، الجديدة والرباط. التساقطات الثلجية متوقعة على المرتفعات. إفران، جيجو ومرتفعات الريف. تشكل خطراً على الطرقات الجبلية، لذا ينصح بأخذ الحيطة. الأمطار الغزيرة قد تتسبب في فيضانات محلية في المناطق الشمالية مثل طنجة، تطوان، وزان والقصر الكبير. ندعو السكان إلى تجنب الأماكن المنخفضة أو القريبة من الأودية. توقعات الساعات القادمة. فترة الظهيرة والمساء.
اشتداد الأمطار الرعدية على مناطق واسعة تشمل شمال ووسط المملكة. فترة الليل، استمرار تساقطات الخير حتى ساعات متأخرة على المناطق المذكورة أعلاه، مع احتمال انخفاض شدتها تدريجيا في بعض المناطق مثل بني ملال، الخميسات وزرهون. يوم الثلاثاء 7 يناير يتوقع أن تتراجع حدة التساقطات المطرية تدريجيا. استمرار الأجواء غير المستقرة بشكل محدود على مناطق الرباط والثاني والقنيطرة. يوم الخميس منخفض جوي جديد خفيف قد يجلب أمطارا متفرقة على مناطق الشمال الغربي والساحل الأطلسي. النماذج المناخية والتراكمات المتوقعة. النموذج الأمريكي يشير إلى احتمالية استمرار كميات الأمطار المتوقعة خاصة على مناطق الشمال الغربي. تراكمات قد تصل إلى 80 ملم في بعض المناطق الشمالية مثل الأسيرة، شبشاون وطنجة. نصائح هامة للسكان: أخذ الحيطة والحذر في المناطق المنخفضة والمعرضة للفيضان. تجنب التنقل غير الضروري في فترات الذروة الجوية. ختام: نشجع الجميع على الالتزام بإرشادات السلامة ومتابعة النشرات الجوية. سنكون معكم لتحديد أي مستجدات قد تطرأ في الساعات والأيام المقبلة. شكرا لكم، ونتمنى أن تكون هذه الأخبار خيرا وبركة. متابعة النشرات الجوية باستمرار للحصول على تحديثات دقيقة. ختاما، ندعو الله أن يجعل هذه الأمطار أمطار خير ونفع. شكرا لكم على المتابعة، ونرجو أن تكونوا دائما في أمان.